إن تلقاه الأسد في جامها تجمي يا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ومن تذكر جيران بذي سلام مزجت دم عن جرام مقلد بدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك على حبيبك على حبيبك على حبيبك خير الخلق كلهم على حبيبك خير الخلق كلهم أمهبت الريح من تلقاء كاظمة